أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأما فيما يتعلق بالقدر فكان أيضا على منهج وعلى اعتقاد أهل السنة والجماعة رحمه الله. وذكر ابن وهب قال سمعت مالكا يقول لرجل سألتني أمس يعني البارحة عن القدر قال نعم، كأن الإمام مالك لما سأله الرجل عن القدر لم يجبه، فلقيه بعد يوم فقال له نعم سألتك عن القدر. فقال الإمام مالك رحمه الله إن الله تعالى يقول ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فلا بد من أن يكون ما قال الله تعالى، أي تنفذ مشيئة الله عز وجل، تنفذ مشيئة الله تبارك وتعالى. لا تعرف أن الإيمان بالقدر ينبني على 4 مراتب، ومن بينها إثبات المشيئة لله عز وجل، وأنه لا يكون شيء في الكون إلا بمشيئة الله سبحانه وتعالى، وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إذا لا يكون في الكون من عز أو ذل أو رفع أو خفض أو غنى أو فقر أو مرض أو صحة أو نزول مطر أو غير ذلك مما يجري في هذا الكون الواسع، لا يكون ذلك إلا بمشيئة الله تعالى وتقديره. وقال مالك في القدرية، والقدرية هم الذين نفوا القدر وقالوا أن الأمر أنف، وكان ظهرت هذه البدعة في أواخر عصر الصحابة رضي الله عنهم، في آخر عصر الصحابة رضي الله عنهم ظهرت هذه البدعة وظهرت في أرض العراق، وكان ممن يعني قال بها وابتدعها من معبد الجهني. كان أول من تكلم بالقدر أو في القدر معبد الجهني. والحديث في صحيح مسلم رحمه الله تعالى أن يحيى بن يعمر وحميد بن عبد الرحمن الحميري سافر إلى مكة لما ظهر هذا القول سافر وأتى مكة. قال فوفق لنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، قال فاكتنفته عن يمينه وصاحب أحدنا عن يمينه والآخر عن شماله، فقلنا له يا أبا عبد الرحمن إنه قد ظهر قبلنا أناس يقولون ألا قدر وأن الأمر أنف، يعني الله عز وجل لم يقدر هذه الأحداث التي تكون في الكون، ولم يقدر الأرزاق ولا الموت ولا الحياة ولا شيء، إنما يكون الحدث ثم يكتب. نفوا القدر. فقال ساق بذلك حديث عمر بن الخطاب لما جاء جبريل فسأل النبي صلى الله عليه وسلم وقال أخبرني عن الإيمان، قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقضاء والقدر خيره وشره. ثم قال والله لن يقبل الله من أحدهم ولو أنفق ملء الأرض ذهبا حتى يؤمن بالقدر خيره وشره. ثم قال إني بريء منهم وإنهم براء مني، يعني تبرأ منهم. إذا كان الإنسان إذا لم يؤمن بالقدر خرج عن دائرة الإيمان، لأنه نفى أصلا من أصول الإيمان الستة التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المروي في الصحيحين وغيرهما، حديث جبريل عليه الصلاة والسلام. إذا قال مالك القدرية رأيي فيهم أن يستتابوا فإن تابوا وإلا قتلوا. يستتاب يعني يؤتى بالقدر الذي لا يؤمن بالقدر فيقال له تؤمن بالقدر أو لا تؤمن، فإن تاب وآمن تركناه
وإن قال لا أؤمن بالقدر وأن الله عز وجل مثلا لا يعلم وقوع الأشياء حتى تقع أو لا يعلم الأشياء حتى تقع، وأن مثلا المقادير هذه غير مكتوبة في اللوح المحفوظ غير مدونة، فهذا يقتل ولا كرامة له، يقتل ولا كرامة له. إذن يستتاب أولا فإن تاب، وإلا قتل. هذا في القدرية. بالنسبة للقدرية أيضا كان لا يرى رحمه الله تعالى الصلاة خلف القدرية، يعني كان واحد لا يؤمن بالقدر لا تصلي خلفه، لكن إذا كنت مستيقنا منها، فإن رجلا سأل الإمام مالك رحمه الله عن صلاة خلف القدرية، فقال إن استبنت الأمر منه، يعني لازم تتبين، مش أي واحد يتهم بأي تهمة تلصق به قل هذا قدري، فلان معتزلي، فلان خارجي، فلان تكفيري،